السلام عليكم الأخوان. بونسوار توس. مرحبا بكم كاملين توجور مع جروب اونلي كينتي. جينا كما صرات العادة باش نشوفو الكينتي تاع غدا جودي لو 4 مارس 2021 غيكون 13h50. فرينيون ان كورس ان باري فانسن 67,000 ديال الأورو كورس أوروبيان 2700 مترو. غتكون واحد لا كورس تري اوفيرت. ديما لا كورس اوروبيان كتكون مفتوحه. حنا غنحاولوا نعطيوكم احسن ما عندنا كما الكينتين تاع اليوم. عطيناكم دي زوردر في دوك النويمرات اللي حطينا اللي عرف كيفاش يلعب بهم كان ساهل عليه باش يتخلص معانا. مالغري حنا شدينا البونيسات وشي جيمليات اللي راهم زوينين مي الحمد لله النهار صافي. هذاك الكينتي كيما شو كان فيه ديزوردر كيبقى صافي للنسيان. نشوفو نتاع اليوم نتاع غدا ان شاء الله ديال نهار الخميس. On commençait avec le numéro 1, c'est Wild Love. Femelle de 7 ans, déféré des 4. L'entraîneur c'est Lindqvist, le driver Prat Alexei. عنده premier 0 6e 3e 5e 5e et premier 2e لا ميزيك نتاعو. كيبقى خاسر مع ديكولوراسيون راه كاين هنا اللي هو واحد العود ممتاز. مالغري داك الخسارة نتاعو غناخدو لكم كطوكار اللي يقدر يفيق غدا. Le numéro 1 c'est un tocard pour moi. Et on continue avec le numéro 2, c'est Sobel Conway. هاد العود ديال جون ميشيل بازار. Le même entraîneur, le même driver. Déféré des 4. Ongar de 8 ans. Un de 6e, 6e, 2e. فلا ميزيك. كيبقى خاسر مع باغونداي. نشوف شكون هو هاد باغونداي اللي داير عليه بريمي. هو لو نيميرو 11. دابا هاد صوبيل كونواي غيديه بازير. بالنسبة ليا غدا راه كفافوري ممتاز حيت داك الكورسة الاخرى كنت لعبتو كلاشا فيها. غدا راه غادي يجي. Et on continue avec le numéro 3, c'est Hard Time. Mâle de 7 ans, déféré des 4, عنده distance 0, distance 9e. بالنسبة ليا هذا كيبقى عاود بعيد شوية على لاريفي. فاير كراك كيغلبو. شكون هو هاد فاير اللي هو 10 كيبقى احسن منه. نخليوه ونشوفو لو نيميرو 4 سي كلاسيك هوفر. هادي قلنا البيجون راه خصو يديها البطوار شحال هادي ما بقاش كدير والو صافي لا فاجات وصافي. مال دو نيفون كيبقاو ديفيري دو 4. من بعد ما قتلنا رقم 4 نشوفو لو نيميرو 5 سي ديكولوراسيون. déféré des 4 femelles de 8 ans. L'entraîneur c'est Jean-Michel Baudouin. Le driver c'est le Tony Leveler. عنده في لا ميوزيك ديستونسي برومي 3e et premier. بالنسبة ليا كيبقى في الفانسن مزيان. هاد الخمسة غناخدو ليكم كفافوري غدا. Le numéro 5 c'est un favori pour moi. Et on continue avec le numéro 6, c'est Corbrac Bark. L'entraîneur c'est Grouch. Le driver Martinez, déféré des 4, deuxième, premier et deuxième. جاي عاود براني ما عندنا عليه حتى شي معلومات في هاد الكينتي. خصنا بزز منا ناخدوه كطوكار. le numéro 6 c'est un tocard pour moi. Et on continue avec le numéro 7, c'est Bachar. البشار راه كبر صراحة مال دو 10 ans. déféré des postérieurs كان مزيان شحال هادي. ملي كان عند ايار راه دابا خدا هاد نويل هو لونترينور ديال رواق بيلي. 0 0 9e 0 et 6e كتبقى عنده في لا ميزيك. كيبقى خاسر مع كال كروك
دونك شكون هو كال كيبقى خاسر مع الطريس. دونك بالنسبة لي هاد بشار ندوزو ونشوف لو نيميرو 8 سي بوستون تيري. دونك لونترينور سي كون ديريت لو درايفر كوندريت ميم. دونك كتعاود المونطي ويتيام كاتريام ديستونسي اتسيتيرا. دونك بالنسبة ليا هاد الويت ندوزو ونشوف لو نيميرو 9 سي كريستو. دونك لو درايفر لو نوار لو ميم انترينور لو ميم درايفر كيبقى ديفيري دي 4 عندو سيزيام نافيام زيرو اي دوزيام. دونك بالنسبة ليا ندوزو تا هو ملعبوش انا غدا مالغري راه يقدرو يعطيوه ليكم فافوري. ونشوف لو نيميرو 10 سي فاي كراكر. دونك لونترينور سي ترويل لو درايفر إريك رافان ديفيري دي 4 عندو برومي دوزيام زيرو ديستونسي فلا ميزيك ديالو. دونك كيبقى رابح هارد تايم براني على هادو. دونك ضارب ضربة. بالنسبة لي هاد ديسكا اوتسايدر مزيان او كفافوري معاهم تا هو هادوك الثلاثة صراحة لي مزيان يتلعب. Et on continue avec le numéro 11, c'est Baron Daido. Donc, Baron Daido, l'entraîneur c'est Chino, le driver Matteo Abrevat qui a déféré des 4 en de 10 ans. qui a رابح البازار وخاسر مع كريب 2. خصني هاد كريب 2 وفاير كراك نعقل عليهم مزيان نشوفهم دابا. فاير كراك هو العشرة غالبو و دوز تا هو كيبقى ديجا رابحو. دونك هاد لو نيميرو 11 غناخدو ليكم كا اوتسايدر بالنسبة ليا outsider. Et on continue avec le numéro 12, c'est Crêpe de Satin. Donc l'entraîneur c'est Province, le driver Guillermini, Femela de 9 ans, Kaspra, déféré des 4, 9e, 6e, 9e, 3e, Flatley. Donc ندخلو نشوفو مزايا وخصائص ديالها. لقينا ضربة ال11 وما كلاسيك هوفر. Donc تا هي غادي ناخدها لكم ك outsider. Donc le numéro 12 c'est un outsider pour moi demain. Et on continue avec le numéro 13, c'est Cal Crown. Donc l'entraîneur Malmvist, déféré des 4, Aïdé Gop, عنده 4e, 6e distancé premier في la musique نتاعو. دونك هنا في كان سير مير فانسن 2100 كيبقى رابح باشار كيبقى رابح كريستو و ما جاريش تقريبا 3 شهور. دونك بالنسبة لي هاد العود هذا نقدر حتى هو ندوزو ونشوف لو نيميرو 14 c'est Bob Hofer. Donc l'entraînement de Christian Bijon, le même entraîneur, le même driver qui peut déférer des postérieurs. Donc un de distance 7e, 8e distance et 5e la musique ديالو. Donc هنا باري فانسن براني على الكاتيجوري خاسر مع كريب دو اورباتو. دونك بالنسبة لي هذا ندوزو ونشوف لو نيميرو 15 سي نانسي امريكا. دونك لونترينمون دو بيار déféré des 4 femelles de 10 ans عندها 0 distance 0 5e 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 et 4e في لا ميزيك ديالها. هنا تصيدات مع باشار ملي كان عند ايار. دونك ما جراتش عام جات هنا عاوتاني ما دارت والو. كتبقى رابحة كريب بوب. دونك بالنسبة ليا غادي ناخد ليكم هاد
13 في شهر جوج جرات ما دارت والو، كانت ميم جريات عام، دونك مازال خصها شي جرية صراحة باش تطلق رجليها. مي مالغري سا غادي ناخدوها في اتونسيون كرقم ثامن، لو نيميرو 15 على حساب لونترينور بيار، كيبقى بين قوسين. دونك تم الاختيار ديال 8 د نويمرات كما صرات العادة في الكينتي نتاعنا. كنتمناو ليكم التوفيق غدا في هاد الكينتي، نشوفو واش كاينه شي اضافه لهادوك النويمرات اللي خدينا. دونك بحال قلتو هي 7 وهذا كيتلعب كوفراج اللي زدناه في اتونسيون. وهادشي اللي بان لينا. وتقدروا هذاك كالكراون 13، يعني الا درتو باز تزيدو فيها 13 و 15. باز ديال 4 د نوامبر راه باينين من خلال الشرح ديالنا. اللي غيسمع الفيديو كله غيعرف كيفاش يعزل دوك النويمرات اللي مزيانين ويلعب بهم، اما الساويات اما 4 و اكس كل وجهدو. دونك بون شونس على الاخوان، ما تنساوش الاعجاب للفيديو ديالنا، لي لايك للفيديو ديالنا، وتبارطاجيو مع صحابكم وحبابكم. بون شونس ا توس اي ميرسي.